السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم من جديد. يا رب تكونوا في أفضل حال. في درس اليوم بشارك معاكم مجموعة من التبس والتركس البرنامج أدوبي بريمير برو. تغطي عدة أوجه مثل الترتيب داخل البرنامج، الانتقالات والتأثيرات، التحديد، تأثيرات الكتابة، التحريك، السرعة والكفاءة في العمل، بعض الاختصارات، تطويل مدة الفيديوهات، التحكم بالخلفية، معالجة بعض المشاكل اللي ممكن نواجهها، حذف الملفات غير المستخدمة وغيرها. ممكن تتنقل بين هذه المعلومات بالاستعانة بفصول الفيديو أو ما يسمى بالطابع الزمني، بحيث لو تعرف أو ما تهتم بأي معلومة ممكن تعديها. لو تحب تتعلم على أدوبي بريمير برو لتحرير الفيديوهات، في فيديو ظاهر لك الآن على الشاشة وتركت لك أيضا الرابط في الوصف، مدته 40 دقيقة، خلاله بتتعلم كل الأساسيات بداية من واجهة البرنامج إلى تصدير الفيديوهات. اكتب لي في التعليقات لو أي من هذه التبس جديدة عليك وتمنيت أنك تعرفها من زمان، وشارك أيضا أي تب ما غطيناها في الفيديو وتحس أنها كانت تستحق الذكر. أما الآن خلونا ننتقل لبريمير ونبدأ الفيديو. في كذا طريقة ممكن ندخل فيها الملفات للمشروع، بس في طريقة أسهل وأسرع وبوريك إياها. طبعا في البداية لازم يكون عندنا فولدرز نرتب فيهم الملفات وأنواع الملفات، فمثلا نخلي فولدر من هنا، نضغط على نيو بن، ومثلا نخلي هذا الملف للكليبس، ونخلي ملف ثاني مثلا الصوتيات أو الميوزك، نخلي واحد ثاني مثلا الساوند افكت، وبعدها مثلا للصور. وطبعا نقدر نحط ملفات داخل الملفات بهذا الشكل. لو عندنا مثلا ملفات مثلا في الساوند افكت يكون عندك مجموعة من الملفات، او تبغى تخلي الميوزك والساوند افكت مع بعض وتخليها مثلا اسمها اوديو، فبهذه الطريقة. وبعدها تبدأ تسميها، انك تضغط على الاسم دبل كليك وتسميها. فهذه الطريقة ممكن، وممكن نضغط دبل كليك بعدها، وبعدها نسحب الملفات للفولدرات الصحيحة، أو أن نضغط على كنترول آي عشان ندخل الملفات، أو نروح من قائمة فايل ونختار كنترول إمبورت أو كنترول آي الاختصار. فهذه كلها طرق، بس من الأفضل نحذف هذول كلهم. لو إحنا أصلا من البداية عندنا الملفات مرتبة داخل فولدرات برا بريمير، إننا نحددهم كذا ونسحبهم داخل البرنامج. بدقائق بيكونون عندنا، وبعدها نستخدم الكلر كودينج بيساعدنا. نفتح مثلا الملف، نحدد كل هذه الملفات بالشفت، وبعدها نضغط في الماوس رايت كليك ونختار ليبل، وبعدها نختار مثلا واحد من الألوان، ونفس الشيء للإيمجز نحددها كلها باستخدام الشفت. ومن الليبل مثلا نختار جرين نسكرها. الميوزك مثلا نختار لون ثاني نحددهم بالشفت، نختار أي لون ثاني. هذا اخترناه اللون، مثلا نختار هذا اللون أو قريب من اللي أصلا عندنا، نختار شيء ثاني. وبعدها الساوند افكت نفس الشيء نحدد عليها ونستخدم الكلر. بيفيدنا هذا الشيء انه احنا لما نجي نشتغل انه تبين عندنا الاشياء في التايم لاين. اللي اقصده انه مثلا خلونا نختار سيكونس، نضغط على كنترول ان، ومثلا نختار سيكونس اليوتيوب، نضغط على اوكي. الان لما نضيف الكليبس بنشوف ان الكليب دائما بتكون عندنا كيب اكزيستنس سيتنج، بتكون عندنا باللون الازرق. لما ندخل الايمجز اي مكان بيكون لونها اخضر. لما ندخل الميوزك لونها عادة بيكون أخضر، لا بس بيكون عندنا نفس اللون اللي اخترناه، هذا الوردي. نفس الشيء في عينك بتلقط الأشياء، يكون أسهل لك إنك تشتغل. لو دخلت ساوند افكت بأي مكان بيكون لونه أصفر، فهذا الشيء بيساعدك إنك تكون أسرع وبنفس الوقت تكون مرتب وأنت تشتغل. لو نبغى نضيف كليب بمكان معين بدون ما نضطر إن نسوي سيلكشن ونبعد له مكان وبعدها نضيفه وبعدها نرجع الأشياء زي ما كانت، في طريقة سريعة وسهلة. بس أولا خليني أوريك لو أنت ما تعرف هذا الاختصار. تبي تحددهم بشفت، وبعدها نحدد مثلا الساوند افكت ونبعدهم. بعدها بتضطر انك تجيب الفيديو اللي انت تبغاه مثلا 6 تحطه بالمكان اللي انت تبغاه، بعدها تيجي وتضغط على ديليت من هنا، او انك تحدد عليهم وتقربهم زي ما سوينا. لكن في طريقة اسهل واسرع، نرجع كل شيء زي ما كان. كل اللي انت تبغى تسويه علشان تحط الفيديو هذا هنا وتبعد كل الكليبس، انك تضغط على الكنترول وانت ساحبه، تضغط على الكنترول وتسوي له دراج، واحنا نبغاه هنا تحطه بهذا المكان. فكذا ما راح يسوي ريبليس لهذا الكليب، بس انه بعد له مكان. طبعا عادي الميوزك ممكن نرجع ونعدل عليها، نسحبها بهذا الشكل، او ان نسوي لها ديليت ونحددها نسوي لها ديليت ونرجع نسحبها من البداية للنهاية. هذا لو انت تبغى تحطه بين الكليبس. لكن لو انت تبغى تسوي له ريبليس، انت لو جيت وسحبته، نرجع كنترول. الان لو انت جيت سحبته وحطيته فوقه بدون ما تضغط الكنترول، انت بتسوي له ريبليس، فبيقصه بهذا الشكل. لو انت تبغى تسوي له اصلا ريبليس، ممكن تضغط على الالت وانت ساحبه، فبيسوي لهذا الكليب كامل ريبليس، يعني ما راح يقص منه، بيسوي له ريبليس كامل.
فهذه الطرق هذه اسمها دروب شيفت، انك تضغط على كنترول وانت تسحب، او انك تسوي دراج بحيث انه يحطه بالمكان الصحيح بدون ما تضطر انك تحدد. او لو انت تبغى تسوي له ريبليس وانت مسوي دراج ساحبه للتايم لاين، اضغط على الالت. بعد ما انتهينا من الفيديو قصصنا الاجزاء اللي احنا ما نبغاها من المقاطع، احتاجنا نعدل شيء من الافكت كنترول او نضيف افكت او نغير في الفيديو. كيف نسوي كذا بسرعه؟ اللي بنسويه ان نحدد واحد من هذه الكليبس، وبعدها مثلا نغير شيء مثلا من السكيل نخليه 150، نغير مثلا في الروتيشن نخليها 25، نضغط على انتر. ممكن نكبره اكثر من كذا عشان تغطي لنا المنطقه السوداء، نضغط على 200 او 170 او 180، انتر بهذا الشكل. بعدها الآن نبغى نسوي كوبي للتغييرات هذه على كل الكليبس بدون ما نضطر نسوي لها تحديد ونرجع ندخل الأرقام نفسها. اللي بنسويه بنضغط في الماوس رايت كليك على نفس الكليب ونختار كوبي، نحدد باقي الكليبس، نضغط في الماوس مرة ثانية رايت كليك ونختار بيست اتريبيوت ونضغط على اوكي. الآن لو حددنا أي واحد منهم بنشوف إن التعديل تم عليه بدون ما نضطر إنه إحنا نسوي كل واحد بنفسنا. والشيء الثاني اللي نبغى نسويه مثلا نبغى نضيف افكت على هذا الكليب كامل بدون ما نضطر اننا ايضا نضيفه على واحد منهم. اللي بنسويه اننا بنروح للكليب نفسه من البروجكت. مثلا هو هذا الكليب اسمه ووتر سيرفينج، اللي بنسويه انه نختار مثلا من الافكت اي واحد من الافكت اللي مثلا بتبين في الكلر. مثلا نختار التنت، بدل ما نسحبه على واحد من الكليب، لا نسحبه على البروجكت، نسحبه بالضبط على الكليب اللي نبغاه. الان كل الكليبس صار فيها هذا التأثير انه غير لي يالي الابيض والاسود، ونقدر نعدل عليها. فهذه الاشياء بتفيدك وتكون اسرع بكثير لما تجي تسوي تحرير الفيديوهات. قبل دقائق تعلمنا كيف نضيف افكت من الافكت على نفس الكليب، واحنا جزأناه او احنا قطعنا الاجزاء اللي احنا ما نبغاها وحذفناها وخلصنا. بعدها ضفنا الافكت على نفس الكليب في البروجكت من هنا، وصار عندنا الافكت على كل التايم لاين، على كل اجزاء الكليب نفسها من التايم لاين. لكن الآن لو عندنا مجموعة من الكليبس المختلفة، يعني مثلا من 1 ل 6، وأيضا نبغى نضيف عليها افكت بس ما نبغى نضيفها على فيديو أو كليب، فاللي احنا بنسويه إننا بنستخدم الادجستمنت لاير. الادجستمنت لاير نضيفها من هنا عندنا من البروجكت، ننزل للنيو ايتم نضغط عليها وبعدها نضيف adjustment layer، نضغط على اوكي لأنه بيحط لنا اياه على مقاس السيكونس اللي عندنا، نضغط على اوكي. بعدها بتنضاف عندنا هنا في البروجكت، نسحبها للتايم لاين وبعدها نسحبها بالضبط بحيث انها تغطي لي كل الاماكن اللي انا ابغى اسوي عليها الافكت. طبعا لو انت مثلا 6 ما تبغى يصير عليه الافكت، اسحبها لهنا. مثلا خلينا نشوف، مثلا نسحبها لهنا. بعدها نبغى نضيف عليها الافكت نفس اللي ضفناه قبل دقائق، كان اسمه تنت، نضغط عليه وبعدها نسحبها على طول للادجستمنت لاير. ما نسحبها على الكليبس، لان لو سحبناها على الكليبس بتاثر بس الكليب اللي سحبناها عليه. فبهذا الشكل صار الافكت على كل الكليبس اللي تحت هذه الادجستمنت لاير، نفس فكره الفوتوشوب. الان لو جينا هذا لا نشوفه ملون. طب لو نبغى نضيف عليه الافكت بكل سهوله نسحب الادجستمنت لاير، وكذا صارت كل الكليبس بهذا الشكل. فالادجستمنت لاير مره بتساعدنا نكون اسرع، نضيف افكت او غيرها من الاشياء بس نضيفها على الادجستمنت لاير. اسهل طريقه انك تسوي فيها كوبي وبيست في بريمير انك تستخدم الالت كي بكل سهوله. الان لو انت تبغى تسوي كوبي وبيست وتستخدم الكنترول سي وكنترول في، تضطر انك مثلا لو تبغى كليب 5 تسوي له كوبي، تضغط على كوبي كنترول سي، بعدها تروح لازم مكان فاضي وتضغط كنترول في، بعدها تسحبه بالمكان اللي انت تبغاه. لكن ما انت مضطر تسوي كذا. لو انت تبغى اي كوبي من اي شيء تضغط على الت واسحبه، حتى لو تبغاه فوق اسحبه بهذا الشكل، سواء كانت كليب او لو كانت مثلا صوره زي هذه نبغى نسوي لها كوبي، نضغط على الت نحطها بالمكان اللي نبغاه. ساوند افكت نفس الشيء، بس نضغط الت ونسحب. ميوزك نفس الشيء، نضغط الت ونسحب. هذه اسهل طريقه انك تسوي فيها كوبي وبيست بدون ما تستخدم كنترول سي وكنترول في. لو تبغى تحرك كل شيء موجود عندك في التايم لاين بدون ما تسوي سيلكشن اما من اليسار لليمين او من اليمين لليسار، بدون ما تسوي تحديد على ولا شيء موجود عندك، كل اللي تبي تسويه انك تستخدم اختصار مره بسيط، حرف الاي على الكيبورد، هذا بيحرك لك من اليسار لليمين. بعدها انت بتحرك مثلا بس من هنا عشان تضيف شيء من هنا او تبغى تعدل على شيء هنا، تضغط وتسحب من المكان اللي انت تبي تتحرك فيه. كل الاشياء اللي تحت هذه الكليب اللي ضغطنا عليه بيتحرك. نشوف مثلا من مكان ثاني، لو نبغى من هذه الصورة نضغط ونسحب، كل شيء موجود تحتها بيتحرك. طيب لو نبغى نسوي العكس او لو نبغى يتحرك بالاتجاه الثاني، نضغط على الشيفت والاي، بنشوف الاسهم انقلبت عندنا ونسحبها لهذا الاتجاه، نحرك مثلا بهذا الشكل، كل شيء قدام هذه السهمين بيتحرك معنا. لو ما تبغى تستخدم الاختصارات اللي هو حرف الاي او الشيفت والاي عشان العكس، هذه الادوات موجوده هنا، تراك سيلكشن فورورد او باكورد، والاختصارات ايضا مكتوبه عندك لو تحب تتذكرها.
لو نبغى نسوي سلكت الفيديو او اوديو بس بدون ما نسوي انلينك، الان لو احنا حددنا على اي واحد من هذه الكليبس بنشوف انه لازم نحدد الفيديو مع الاوديو مع بعض. ولو نبغى نضيف افكت مثلا نجي نضغط في الماوس رايت كليك ونختار ابلاي ديفولت ترانزيشن ضافه على الفيديو والاوديو. فلو ما ابغى الاوديو بضطر اني احدد ونضغط على ديليت مثلا. فلو ما ابغى اسوي كذا، لو ابغى بس احدد على الفيديو بس بدون ما اسوي ان لينك، ممكن تقول لي انه شيلي هذه العلامه اللي هي لينكد سelection، وبكذا كل الفيديوهات صارت ما هي مربوطه بالاوديو. بس هذا الشيء ممكن بعدين يسبب لي مشاكل، لو جيت حركت بالغلط بنشوف انها ما تحركت، او لو جيت بحرك مضطر اني اسوي سelection او نرجع هذه العلامه. ممكن تقول لي انه نحدد في الماوس رايت كليك ونختار ان لينك، نفس الشيء الآن ما صارت مربوطة مع بعض، وممكن لما أجي أحرك تسبب لي مشاكل، فما أبغى أسوي كذا. نضغط على كنترول زد، كل اللي بتسويه إنك تضغط على الألت وأنت تحدد، حتى لو كانت مربوطة مع بعض بهذا الشكل نضغط على الألت وكذا بيسمح لي إني أحدد إما الفيديو لوحده أو الأوديو لوحده. ممكن هنا أبغى أحذف هذا الأوديو فنضغط عليه ديليت، أو أبغى أعدل على أي شيء بكل سهولة أقدر أضغط على ألت وأحدد الشيء اللي أنا أبغاه بدون ما أسوي اللينك. وفي شيء ثاني، لو ضغطنا على الالت مع الشفت ونبغى نحدد مجموعه من الاوديو نقدر نسوي كذا، او مجموعه من الكليب نضغط على الالت ونحدد، نضغط على الشفت لو بحدد مجموعه منهم بهذا الشكل بكل سهوله. وايضا في اختصار ثاني، انه لو ضغطنا على الالت وحددنا ممكن نضغط واحنا ضاغطين على الالت نختار السهم ان نوديه الاعلى او ان نجيبه على تحت. فهذه الاشياء بتساعدنا كثير واحنا نسوي اديت عشان نكون اسرع. طريقة بسيطة وسهلة لتغيير لون الخلفية أو الباك جراوند لأي كليب بطريقة جدا سهلة، لكن زي ما هذه الطريقة بسيطة وسهلة أيضا تشتغل على الكليبات أو الفيديوهات اللي بيكون فيها لون الخلفية مختلف تماما عن الأوبجكت أو العنصر اللي موجود عندي في الفور جراوند. اللي بنسويه إنه بس مجرد نضيف افكت، اسم الافكت change to color، نكتب في الافكت ونسحبه بالضبط على الكليب اللي عندنا. من هنا طبعا نتحكم من الافكت كنترول، ننزل على تحت من الفروم نستخدم هذا البيك، نختار اللون الاحمر نبغى نغيره، نضغط على التون، نضغط على الالوان ونختار اللون اللي احنا نبغاه، مثلا ننزل للون الازرق، نختار هذا اللون نضغط على اوكي، فكذا تغير لي. صحيح ما هو ضابط هنا من عند الجسم نفسه، لانه لو شلنا الافكت نضغط على الاف اكس نشيل الافكت عشان نشوفها قبل، اصلا كان في على النظاره وعلى الجسم شوي لون احمر ريفلكشن من نفس اللون الاحمر. فاللي بنسويه انه بس نزود شوي على الهيو، مثلا نخليها 25 وكذا نشوف ان الدنيا زبطت معنا اكثر بكثير وصارت ممتازه. لكن لو كانت عندك المواضيع اكثر تعقيدا وفي لون احمر وما تبغاه ابدا يتاثر، ممكن تستخدم الماسك، انك تستخدم هذه الادوات وترسم بالضبط على المكان. لو تبغى تتعلم على الماسك اكثر تركت لك فيديو تكلمنا فيه عن اساسيات الماسك في بريمير، وايضا ظهر لك الفيديو في الكارد على الشاشه على اليمين. لو عندك كليب وتحاول تسوي له ستريتش لنقطة معينة تسحبه مثلا مع نهاية هذا الكليب أو مع نهاية الميوزك، بس طبعا الكليبس لو ما فيها فوتجز أو صور زيادة ما راح تقدر تسحبها، بعكس الصور أو التكست تقدر تسحبها بكل سهولة للمكان اللي أنت تبغاه وما يكون عندك أي مشكلة. الكليب نضطر إن نتحكم بالسبيد، نحذف هذه الصورة مثلا، نضغط في الماوس رايت كليك ونختار سبيد وديوريشن، نجرب نقللها ل 80، نضغط على اوكي ما زبطت معنا، نرجع مرة ثانية نضغط في الماوس رايت كليك نختار سبيد وديوريشن نقللها مثلا 50، نضغط على اوكي برضه ما زبطت معنا. في طريقة اسهل من كذا ب100 مرة، ان ننزل من التولز ونختار ثالث اداة اللي هي ريت ستريتش تول، او نضغط على الار في الكيبورد ونجي على نهاية الكليب ونسحبه بالضبط للمكان اللي احنا نبغاه. الان بالضبط احنا شايفين انه جاب لنا البرسنتج او النسبه بالضبط اللي قلل لنا فيها سرعه الفيديو. باقي شيء بسيط نسويه عشان يكون الترانزيشن بعد ما سوينا له، طبعا قللناه مره السبيد فنحتاج يكون الترانزيشن احسن. فاللي بنسويه نضغط في الماوس رايت كليك نختار سبيد وديوريشن، وبعدها من هنا نغير بدال الفريم سامبلينج نختار اوبتيكال فلو ونضغط على اوكي. طبعا كل اللي بنسويه بعد كذا نضغط على انتر او نروح للسيكونس ونختار رندر ان اند اوت، وبعدها نشوف انه بيكون عندنا السلو موشن يكون جدا سموث اكثر من كذا. طريقتين سهلة وسريعة ان نكبر او نصغر البانلز ببريمير بدون ما نغير الورك سبيس تماما او بدون ما نعدم طريقة شغلنا. طبعا انت لو سكرت اي شيء موجود عندك وتبغى ترجع تظهر انك ضغطت مثلا الافكت كنترول وبعدها ضغطت كلوز بانل، كلها بتروح لقائمة ويندو نفس باقي برامج ادوبي، تحط عليها صح بتظهر عندك وتسوي لها دراج او تسحبها بالمكان اللي انت تبغاه، طبعا على حسب طريقة شغلك، ممكن تسحبها هنا ممكن تخليها بمكانها، يعني تحطها بالمكان اللي انت تبغاه على حسب الورك فلو. المهم انه احنا لو نبغى نكبر او نصغر، انا دائما عن نفسي بستخدمها لما اجي اتفرج بعد ما اخلص اديت بتاكد من شيء معين او في مثلا سواد ابغى اتاكد انه مو موجود، اضغط دبل كليك. لما نبغى نرجع زي ما كنا نضغط على الدبل كليك.
بس نضغط ضغطتين يعني، وبعدين نطلع نضغط ضغطتين. في طريقة ثانية نستخدم الاختصار اللي هو الايكوفالنسي ساين أو علامة التلدة، العلامة الكي اللي تحت الاسكيب كي، نفس الشيء بيسوي لنا. طبعا مو بس من هنا، على أي واحدة منهم، يعني مثلا من هنا نضغط عليها، لما نضغط على الكي او ان نضغط ضغطتين نكبر ونصغر. فهذه الطريقه ببساطه كيف نسوي اكسبورت الفيديو بترانسبيرنت باك جراوند او بخلفيه شفافه. الطريقة جدا بسيطة، بنستعين هنا بالبريمير كومبوزر. البريمير كومبوزر والبريمير ستوديو كلها إضافات مجانية لبريمير برو، فيها العديد من العناصر اللي بتساعدك في الفيديو افكت وبتضيف جمال للفيديو. ممكن فيها مثلا زي تكست بوكسز، تكست بريسيتس وترانزيشنز وسوشيال ميديا ايكونز. والبريمير ستوديو هي فيها نسخة مجانية وفيها نسخة مدفوعة، فيها العديد من الترانزيشنز والتكست بريسيتس والجرافيكس، ممكن تضيفها على الفيديو. طبعا بتجمل الفيديوهات بطريقة جدا جميلة. بخلي لك الرابط اللي تكلمنا فيه عن هذه الإضافات في الوصف، وأيضا ظاهر لك على الشاشة. الآن بنضيف شيء من السوشيال ميديا ايكونز على التايم لاين. مثلا نختار مثلا الانستغرام، نختار هذا أو هذا ونضغط على اد، بيضيف لنا إياه. ممكن طبعا نعدل عليه بان نضغط دبل كليك ونعدل عليه، بس الحين يهمنا انه كيف نسوي له اكسبورت بخلفيه شفافه. اللي بنسويه اما نضغط على كنترول ام في الكيبورد، او ان نروح لقائمه فايل وبعدها نضغط على اكسبورت، ومن هنا نختار ميديا. من هنا بنغير الفورمات، بنخليها نضغط على حرف الكيو ينزلنا للكويك تايم، نختارها وبعدها نخلي البريسيت زي ما هي. ننزل على تحت للفيديو، هنا الفيديو كودك نغيرها من هنا الانيميشن اللي هو الاختيار الاول، وننزل على تحت نختار، بس نتاكد انه هو اختار لنا على هذا الاختيار. لو كان مختار لك هذا غيره على طول لهذا. بعدها اضغط على اكسبورت. من هنا طبعا لازم نحدد المسار اللي فيه نبغى نحفظه فيه. مثلا نبغى هنا اوكي نسميه مثلا 30 لانه ما عندي هذا الاسم. نضغط على سيف، او كنا نسميه انستغرام، المهم نضغط على اكسبورت. نستنى ثواني. الان طبعا نبغى نسحبه المشروع عشان نتاكد انه ترانسبيرنت، انه صارت الخلفيه شفافه. طيب نحذف هذا ما نحتاجه، نضغط بس دبل كليك، نختار هذا الكليب، نضغط على اوبن. بعدها عشان تبان الخلفيه نحط واحد من الكليبات للتايم لاين بهذا الشكل. ممكن نغير، اوكي ما نبغى هذا، نحط مثلا هذا الكليب. بعدها نسحبه، حطيناه برا الكليبس، نسحبه. طبعا لو تبغى تدخل شيء للفولدر بس حدد عليه واسحبه بحيث ان ندخله هنا. نسحبه فوق هذا الكليب بالمكان اللي احنا نبغاه، مثلا هنا. ممكن طبعا نرفعها لو نبغى. فبكل سهولة قدرنا نسوي اكسبورت لأي فيديو بخلفية شفافة بهذه الطريقة وبهذه الإعدادات اللي قلت لك عليها. كيف نسوي تحديد بالضبط على الأماكن اللي يمشي فيها البلاي هيد بدون ما نضطر إن نسوي لها سيلكشن ونرجع مثلا نعدل على الإفكت كنترول؟ يعني إحنا كذا برا ما إحنا مسوين سيلكت لأي شيء. اللي نبغى نسويه نفتح الفيديو بأن نضغط على السبيس بار بحيث إنه يشتغل. الحين لو نبي نحدد هذا الفيديو نضغط على دي، فعلى طول حدده. فكذا ممكن طبعا نضغط على السبيس بار لو نبغى يوقف، وبعدها نعدل مثلا على سكيل، على روتيشن، على بوزيشن، على أي شيء نبغى نحدد الثاني. بدل ما ننزل ونحدد عليه لا، نضغط على السبيس بار نخليه يشتغل، بس نضغط على حرف الدي وبعدها مثلا نوقفه، نضغط على السبيس بار ونعدل. هذه الطريقة أسرع وأسهل إن نعدل بدون ما نروح للتايم لاين ونحدد عليها. مجرد لما يجي التايم لاين بأي مكان نضغط على حرف الدي يحدد عليه. إحنا هنا نضغط على الدي. فهذه الطريقة نحدد فيديوهات مختلفة ونعدل من الإفكت كنترول أو غيرها من الأشياء بدون ما نضطر. يعني في كذا طريقة ممكن نستفيد من هذا الاختصار اللي هو بس حرف الدي يحدد لي شيء على البلاي هيد بالضبط بدون ما نضطر اني اروح اسوي سيلكت من التايم لاين. كيف تحذف بسرعه في بريمير او تستخدم الريبل ديليت؟ كل اللي عليك تسويه انك تجي للمكان اللي تبغى تحذف. مثلا هنا وقفت على هذا المكان وتبغى تحذف الجزء السابق، تضغط على الكيو. لو تبغى تحذف الجزء اللي بعد مثلا الكليب الرابع ونبغى نحذف الجزء اللي بعد نضغط على دبليو. يعني كيو بيحذف لك الجزء اللي قبل والدبليو بيحذف لك الجزء اللي بعد. هذه الاختصارات جدا بتساعدك، لانه لو بدونها بتروح توقف على الكليب. مثلا انت بتحذف هذا الجزء وبعدها بتضغط على كنترول كي على الكيبورد بحيث انك بس قص، بعدها بتحذف تضغط عليه وتضغط على ديليت، ولسه بعد بيكون عندك السبيس فبتسحب الاشياء اللي هنا او الكليبس. بعدها لسه بتسحب الاوديو للمكان المناسب. فيعني كذا خطوه تستخدم بس الكيو والدبليو بيوفر عليك كذا خطوه وتستغني عنهم. هذا بيأثر على الكليب الواحد. لكن لو نبغى نحذف مجموعه مع بعض
نروح للمكان اللي نبغاه، نحط البلاي هيد عليه ونضغط على حرف الاي بحيث انه يحط لنا مارك ان. لو ما تبغى تستخدم الاختصارات تضغط في الماوس رايت كليك وتختار مارك ان هي بدال الاي. ومثلا نبغى نحذف لين هنا، فاللي بنسويه نضغط على حرف الاو. نفس الشيء لو ما تبغى تستخدم الاختصارات رايت كليك واختار مارك اوت، مارك ان من البدايه، مارك اوت من النهايه، او اي او اسهل لك. الان انت حددت على الجزء اللي ما تبغاه مجموعه من الكلبس، عندك صور وغيرها كلها بهذا المكان او بهذا الزون، اضغط على الشفت والديليت مع بعض بيحذف لك اياهم مره واحده. فهذه الاختصارات جدا بتساعدك تسوي ديليت بسرعه. كيف نضيف باك جراوند كلر او خلفيه ملونه على مجموعة من الفيديوهات زي كذا بحيث انه ما يكون عندي هذه الخلفية السوداء؟ الطريقة جدا بسيطة، انه بنروح من هنا نختار هذا الاختيار اللي هو نيو ايتم ونختار كلر مات. من هنا بيجيب لنا نيو كلر مات، بيجيب لنا بالضبط السيتنجز او الفيديو سيتنج على قد السيكونس اللي اصلا موجود. فبس اضغط على اوكي واختار اللون اللي تبغاه، ممكن تختار اي لون انت تبغاه او انك تسوي بيك باستخدام هذه الاداة لأي لون من الفيديو، لأن الفيديوهات أصلا ألوانها متشابهة، فممكن نختار اللون هذا أو غامق، ممكن نختار هذا اللون إنه أفتح ونضغط على أوكي. هنا نسميها، أو لو عندك مجموعة ممكن تسميها، لو ما عندك ممكن تقبل هذا الاسم إنه أوكي. الآن بنضيفها للتايم لاين، بس قبل لا نضيفها بنرفع الفيديوهات على فوق، نحددها نرفعها بس على فوق للتراك الثاني، وبعدها نسحب الكلر مات هذا تحتها ونسحبها بالضبط على قد الفيديوهات. وهذه الطريقة بكل بساطة. الآن كيف ضفناها وخلاص. هذه الطريقة. كيف نحذف الشاشة الخضراء أو الجرين سكرين في بريمير؟ الطريقة جدا بسيطة، بنستخدم واحد من الأفكت. نبحث في القائمة هنا عن الكي، نكتب بس كي اسمه ألترا كي ونسحبه للكليب. من هنا طبعا لسه ما صار شيء على الشاشة، مو باين لنا ولا شيء. بنروح للأفكت كنترولز، ننزل على تحت ومن الكي كلر نختار الاي دروب ونختار اللون الأخضر. طبعا كيف نتأكد انه شال لنا اياها وانه ما في شيء مكانها؟ نسحب كليب تحتها، نسحب هذه على فوق. بعد هذا الكليب فيه اوديو وفيديو، احنا نحتاج بس الفيديو فنسحب الفيديو على تحت. مثلا نقص هذا الفيديو، نضغط على كنترول كي نسحبه لهنا مثلا بهذا الشكل. الانسر موجود تحت، طبعا نحتاج نعدل عليه بان نضغط عليه، بعدها نروح للافكت كنترول، اكيد بنصغر السكيل عشان يكون داخل الشاشة، بنحتاج نسوي له روتيت، ممكن نعدل على البوزيشن، وطبعا نقدر نضيف كي ونتأكد انه ماشي تمام مع الفيديو لانه كذا بيتحرك. لكن لو تبغى تعرف كيف تضبطه بالضبط ممكن ترجع للفيديو اللي تكلمنا فيه عن الفيديو موقف في بريمير، ظهر لك الآن في الشاشة على الكارد، وأيضا تركته لك في الوصف لو تحب تتفرجوا بعد هذا الفيديو. طريقة جدا بسيطة وسهلة أننا نسكر الجابس بين الكليبس أو بين الأيمجز أو أي شيء موجود عندنا في التايم لاين وفي كذا جاب. طبعا لما نجي نسوي اكسبورت هذا الجاب والشاشة السوداء هذه بتبان عندنا، وأحيانا تكون مرة صغيرة ما ننتبه لها، وطبعا ما راح هو يحذف لنا اياها بنفسه. يعني لما نسوي اكسبورت بتبان معنا هذه الشاشه السوداء لو احنا تركناها. فاللي بنسويه انه نتاكد انه ما في جابس بين الملفات، فنروح لقائمه سيكونس ومن هنا نختار كلوز جاب. كذا بضغطة زر قرب لنا كل الفيديوهات جنب بعض. طبعا لو كان في ايمجز او غيرها بيقربها كلها جنب بعض وبيسكر كل الجابس، وما راح يكون عندك اي شاشه سوداء لما تسوي اكسبورت. فهذه المعلومة جدا مهمة. خلصنا المشروع وصار عندنا كثير كليبس وايمجز، ميوزك، ساوند افكت، وكثير ملفات ما استخدمناها، وخلاص احنا خلصنا المشروع ومتأكدين انه هذه الملفات ما راح نرجع نستخدمها، فنبغى نحذفها مرة واحدة بدون ما نروح ونشيك بالضبط مثلا ايش المقطع مثلا اللي استخدمناه وايش لا، ايش الصور اللي استخدمناها وايش لا، ونحذفها بنفسنا. في طريقة جدا بسيطة انه يحذف لك اي شيء ما انت مستخدمه على ولا سيكونس. يعني لو كان عندك كذا سيكونس ما راح يحذف لك ولا شيء موجود على السيكونس. اللي بتسويه انك بتروح لقائمة edit وتنزل على تحت وتختار remove unused. كذا بيحذف لك كل الملفات اللي انت اصلا ما استخدمتها. يعني بتدخل على الكليبس، بتدخل على الايمجز، بس بتشوف الاشياء اللي انت مستخدمها هي الموجودة، غيرها كلها بتكون انحذفت من البرنامج. طبعا موجودة عندك بس انحذفت من المشروع. كيف نسوي سلو موشن لأي فيديو عندنا أو نقلل من سرعته بدون ما يخرب الفيديو يكون شارب، نحافظ عليه يكون سموث؟ الطريقة ببساطة انه نضغط في الماوس رايت كليك على الفيديو وبعدها نختار سبيد وديوريشن، ومن هنا نقلل المدة، نقللها مرة عشان نشوف الافكت، مثلا نخليها 20، نضغط على اوكي. طبعا الحين لو شغلنا الفيديو بنشوف ان صار جدا شارب والانتقالات صعبة وباين ان الفيديو مبطأ.
فاللي بنسويه انه بنضغط مره ثانيه على الماوس رايت كليك ونختار سبيد وديوريشن ونغير الفريم سامبلينج للاوبتيكال فلو ونضغط على اوكي. بعدها نحتاج نسوي رندر للفيديو، اما نضغط على انتر او نروح للسيكونس ونختار رندر ان اند اوت، والنتيجه بتكون عندنا افضل بكثير بعد ما اخترنا الاوبتيكال فلو. طريقه جدا سهله وبسيطه ان نكتب تكست وبعدها نخلي داخله فيديو. نروح للتايب تول نختارها من الادوات وبعدها نضغط اي مكان في الشاشه ونكتب الكلام اللي احنا نبغاه. علشان نعدل عليه ممكن نعدل من الاسنشال جرافيكس او نعدل من الافكت كنترولز، هنا نفس تقريبا الاعدادات او نفس الاختيارات. نعدل من هنا بنخليها في البدايه مثلا نعدل على الخط، نختار اي خط احنا نبغاه، نكبر التكست للمقاس اي مقاس احنا نبغاه مثلا بهذا الشكل. عشان نخليها في النص نضغط على هذه الاختيارات، وبعدها عشان تكون في المنتصف ايضا نختار من هنا، وكذا يعني ننصفها. ممكن نكبر شوي الخط عشان تبان، ما حددنا نحدد ونختار ان نكبر الخط، نتأكد انها بس في النص بهذا الشكل. الان خلصنا وكتبنا الكلام اللي احنا نبغاه، نبغى نضيف عليه الفيديو. جدا الطريقة صارت بسيطة، انه من الاسنشال جرافيكس من هنا عندنا تو ايكون، اما كرييت جروب او نيو لاير. نضغط على النيو لاير ونختار فروم فايل ونختار المسار اللي احنا نبغاه اللي فيه الفيديو، مثلا نختار هذا الفيديو. الحين انضاف عندنا الفيديو كلاير. اللي بنسويه بس انه نسحب الفيديو تحت الكلام، وبعدها ننزل على تحت واحنا محددين على التكست ونختار ماسك وذ تكست، فكتب لنا بالضبط الكلام على التكست. والان طبعا لو زودنا على مدة الفيديو بتزيد التكست مع الفيديو، بنشوف الفيديو يتحرك داخلها. طبعا بتبان بتأثيرات جدا كثيرة، وممكن طبعا نكبر التكست عشان يبان معنا أكثر، نحدد بس عليه نكبر التكست مثلا 500، نضغط على انتر بس نتأكد انه في السنتر. ولو تبغى تغير الكليب الحين ما يحتاج انك تروح تعيد الخطوات، كل اللي بتسويه انك تختار من هنا نيو لاير وبعدين فروم فايل وتختار اي كليب ثاني، مثلا نختار رقم 6 بس نتأكد زي ما قلنا انه نسحبه تكست تحت التكست ونحذف هذا الكليب او حتى نسكره من هنا، ممكن نسوي له ديليت. فهذه الطريقة بكل بساطة جدا طريقة سهلة وبسيطة اننا نضيف فيديو within text. واخر تب لليوم ايضا متعلق بالتكست افكت، وهو كيف نضيف جلو حوالين الكلام او التكست. نسوي لي اللاير اللي عليها التكست دوبليكيت بان نضغط على الالت ونسحبها فوقها، بعدها نروح للافكت ونبحث عن الجاشن بلر افكت، نكتب بس بلر ونسحبها على هذه اللاير. نروح للافكت كنترولز وننزل على تحت للجاشن بلر، نزود البلرنس، ممكن تزيدها مرة وممكن تخليها بس افكت خفيف مرة، مثلا نخليها 60، وممكن طبعا هنا نغير هل نبغاها horizontal و vertical او بس horizontal او بس vertical. وهذه الطريقة بكل بساطة كذا اضفنا جلو حوالين التكست. وهذه كانت كل التبس والتريكس اللي حبيت أشاركها معاكم اليوم، وبكذا نكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. أتمنى يكون استفدتوا والمعلومات سهلة وواضحة وبسيطة. لو عجبك الفيديو واستفدت منه وتحب تشوف فيديوهات مشابهة اشعرني بالضغط على زر الإعجاب، وإذا كنت تشوف بالتعلم وتطوير مهاراتك اشترك في القناة وفعل الجرس عشان يوصلك إشعار من يوتيوب وقت نزول محتوى جديد على القناة. بينزل فيديو جديد كل نهاية أسبوع. إذا عندك أي سؤال استفسار أو اقتراح لا تتردد ومشاركته بالتعليقات وبرجع لك في أقرب وقت إن شاء الله. وأخيرا لو بتسمعني لهذه اللحظة أحب أشكرك جزيل الشكر على المشاهدة وأتمنى لك كل التوفيق والسداد. نلتقي في فيديو الأسبوع القادم، في أمان الله.